أيضا لدى المستمع سؤال آخر يقول فيه ما حكم من يجمع ريقه ثم يبتلعه في نهار رمضان؟ لا ينبغي أن يفعل ذلك، لأنه ينبغي للإنسان أن يجعل الطبيعة على ما خلقها الله عليه. وهذا الريق إذا جمعته ثم بلعته فقد حبسته عن سيره المعتاد. ثم إن بعض أهل العلم قال إنه يكره أن يجمع ريقه فيبتلعه، وعلى هذا فلا ينبغي لك أن تفعل ذلك، ولكن لك أن تتمضمض إذا نشف فمك وصعب عليك الكلام أو شق عليك ذلك، تتمضمض لأجل أن يبتل الفم، لأن الفم ليس الوصول إليه مفطرا. نعم. يعني ليس وصول الطعام أو الشراب إليه مفطرا. نعم. نعم.